بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الدكتور عايد القرني في كتابه الشهير لا تحزن، اصنع من الليمون شرابا حلوا. الذكي الأريب يحول الخسائر إلى أرباح، والجاهل الرعديد يجعل المصيبة مصيبتين. طرد الرسول صلى الله عليه وسلم من مكة، فأقام في المدينة دولة ملأت سمع التاريخ وبصره. سجن أحمد بن حنبل رحمه الله وجلد، فصار إمام أهل السنة. وحبس ابن تيمية رحمه الله، فأخرج من حبسه علما جما. ووضع السرخسي رحمه الله في قعر بئر معطلة، فأخرج 20 مجلدا في الفقه. وأقعد ابن الأثير رحمه الله، فصنف جامع الأصول والنهاية من أشهر كتب الحديث وأنفعها. ونفي ابن الجوزي رحمه الله من بغداد، فجود القراءات السبع. وأصابت حمى الموت مالك بن الريب، فأرسل للعالمين قصيدته الرائعة الذائعة التي تعدل دبابين شعراء الدولة العباسية. ومات أبناء أبي ذؤيب، فرثاهم بإلياذة أنصت لها الدهر، وذهل منها الجمهور، وصفق لها التاريخ. إذا داهمتك داهية فانظر في الجانب المشرق منها، وإذا ناولك أحدهم كوب ليمون فأضف إليها حفنة من السكر، وإذا أهدى لك ثعبانا فخذ جلده الثمين واترك باقيه، وإذا لدغتك عقرب فاعلم أنه مصل باق ومناعة حصينة ضد سم الحيات. قال الله تعالى: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. صدق الله العظيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.